إذا تريد تنجح من الصف الثاني متوسط بكل سهولة وتحصل على المعدل العالي، ادخل إلى تليجرام وانضم إلى قناة حمزة عباس وقناة أستاذ ثاني متوسط. طبعا معرفات القنوات موجودة أمامك، وروابط القنوات موجودة أسفل الفيديو بالوصف وكذلك بالتعليق المثبت. هاي القنوات تحتوي على كل شيء جديد راح يفيدك. وأكيد لا ننسى بوت حقيبة طلاب الثاني متوسط. هذا البوت يحتوي على كل شيء تحتاج من كتب، ملخصات، أسئلة، شروحات وغيرها من الأمور المهمة. تقدر تستفاد من عنده وتعتمد عليه بدراستك وبامتحاناتك. أيضا معرف البوت موجود أمامك ورابط البوت موجود أسفل الفيديو بالوصف. كل الأشياء اللي دا نقدمها هي بشكل مجاني، لذلك انضم واستفاد.